بسم الله الرحمن الرحيم. يا رازق الطفل الصغير، يا خالق يا بارئ يا غني يا رزاق، يا سلام يا مؤمن يا غني يا رزاق، يا رازق الطفل الصغير، يا مصور يا مفيد يا غني يا رزاق، يا مهيمن يا عزيز يا غني يا رزاق، يا مجيب يا قريب يا غني يا رزاق، يا رازق الطفل الصغير، يا جبار يا متكبر يا غني يا رزاق، يا حسيب يا بديع يا غني يا رزاق، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا رازق الطفل الصغير، يا خالق يا بارئ يا غني يا رزاق، يا سلام يا مؤمن يا غني يا رزاق، يا رازق الطفل الصغير، يا مصور يا مفيد يا غني يا رزاق، يا مهيمن يا عزيز يا غني يا رزاق، يا مجيب يا قريب يا غني يا رزاق،
يا رازق الطفل الصغير يا جبار يا متكبر يا غني يا رزاق يا حسيب يا بديع يا غني يا رزاق حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة يا رازق الطفل الصغير يا خالق يا بارئ يا غني يا رزاق يا سلام يا مؤمن يا غني يا رزاق يا رازق الطفل الصغير يا مصور يا مفيد يا غني يا رزاق يا مهيمن يا عزيز يا غني يا رزاق يا مجيب يا قريب يا غني يا رزاق يا رازق الطفل الصغير يا جبار يا متكبر يا غني يا رزاق يا حسيب يا بديع يا غني يا رزاق حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو
فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة يا رازق الطفل الصغير يا خالق يا بارئ يا غني يا رزاق يا سلام يا مؤمن يا غني يا رزاق يا رازق الطفل الصغير يا مصور يا مفيد يا غني يا رزاق يا مهيمن يا عزيز يا غني يا رزاق يا مجيب يا قريب يا غني يا رزاق يا رازق الطفل الصغير يا جبار يا متكبر يا غني يا رزاق يا حسيب يا بديع يا غني يا رزاق حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز
يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا رازق الطفل الصغير يا خالق يا بارئ يا غني يا رزاق. يا سلام يا مؤمن يا غني يا رزاق. يا رازق الطفل الصغير يا مصور يا مفيد يا غني يا رزاق. يا مهيمن يا عزيز يا غني يا رزاق. يا مجيب يا قريب يا غني يا رزاق. يا رازق الطفل الصغير يا جبار يا متكبر يا غني يا رزاق. يا حسيب يا بديع يا غني يا رزاق. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه
وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا رازق الطفل الصغير يا خالق يا بارئ يا غني يا رزاق. يا سلام يا مؤمن يا غني يا رزاق. يا رازق الطفل الصغير يا مصور يا مفيد يا غني يا رزاق. يا مهيمن يا عزيز يا غني يا رزاق. يا مجيب يا قريب يا غني يا رزاق. يا رازق الطفل الصغير يا جبار يا متكبر يا غني يا رزاق. يا حسيب يا بديع يا غني يا رزاق. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة.